اهلا. كان نفسي والله اشوفكم في مناسبة احسن من كده، بس يلا خير. في الاوقات اللي العالم بيشوف فيه تفشي وباء معين زي اللي بيحصل دلوقتي مع فيروس الكورونا، دايما بيكون الدكاترة او الناس اللي بتشتغل في البحث الطبي او البحث العلمي هم اللي في الجبهة الاولية، وده طبعا منطقي وممتنين جدا لشغلهم ومجهودهم في فترة زي دي. في العادي ما بيكونش فيه وجود قوي للعلماء من العلوم الانسانية في وقت فيه تفشي للوباء، بس طبعا الانثروبولوجي يعني يختلف عن الاخرون وبيبقى مهم جدا في اوقات زي دي. ليه بقى؟ علشان احنا بتوع ثقافة، والوباء والتعامل معاه اصلا جزء كبير بشكل جذري هو ثقافة. وفي الحلقة دي بشكل لذيذ كده وسريع هحاول اوريكم دور الثقافة في الوباء وفي خلقه اصلا وفي طرق التفادي منه، وازاي الثقافة ممكن تتغير بعده، وايه دور الانثروبولوجيست اصلا. والله ده احنا طلعنا مهمين قوي. الانثروبولوجيست مهمين قوي في الوقت ده لان هم عندهم القدرة ان هم يقيموا ويفهموا العوامل الاقتصادية والسياسية والثقافية المحلية اللي ممكن تكون سبب في تفشي الوباء، وايه الطرق اللي بيتفشى بيها الوباء اصلا بالشكل الاجتماعي او الثقافي، وايه برضو العوامل اللي ممكن تكون مؤثرة على فعالية ان احنا نتخلص منه او ان احنا نحكمه. طبعا يعني معظم الوقت بيبقوا انثروبولوجيست انجليز او فرنساويين في افريقيا او في اسيا. بس هل تفتكروا ان الكورونا المرة دي هتقلب الآية ونلاقي بقى كده انثروبولوجيست من العالم الثالث بيدرسوا سلوكيات الاوروبيين؟ ايه العوامل الثقافية والاجتماعية اللي خلت في تفشي كده للفيروس ده في اوروبا؟ ونبدأ بقى كده نحلل وننصح. نرجع للواقع. في اخر 10-20 سنة بدأ يبقى فيه دعوة للبحث الانثروبولوجي الثقافي للأوبئة، بالذات بعد السارس، وخلال بقى فيروس الإيبولا اللي كان في أفريقيا، بعدين في زيكا فيروس اللي ظهر في أمريكا الجنوبية وبلاد من آسيا، وحتى تفشي الكوليرا في اليمن في 2017. يعني مثلا وقت تفشي الإيبولا في أفريقيا ال WHO منظمة الصحة العالمية كانت بتستنجد بالانثروبولوجيست. طبعا الانثروبولوجيست اللي مختصين في المناطق دي لأن هم قدروا يفهموا ويحددوا العوامل الثقافية والاجتماعية اللي بتخلي فيه تفشي وانتشار للفيروس. بس وقت الإيبولا الانثروبولوجيست ما كانوش بس ناس بتترجم بين ثقافة محلية وثقافة ال WHO أو المنظمات العالمية اللي مهتمة، كانوا كمان مستشارين وبينصحوا بقرارات اللي ال WHO تقدر تنفذها، وبدأوا كمان يعملوا ترينينجز أو تمرين للأطقم الصحية والطبية اللي هتيجي تحاول تسيطر على الفيروس. كانت أكتر معضلة بيواجهها الانثروبولوجيست هي العادات الثقافية بتاعت الدفن. في البلاد الأفريقية دي لما حد بيموت لازم ينفذوا عاداتهم وتقاليدهم، لأن هم مؤمنين إنه قريبهم لما بيموت لو ما أكرموهوش روحه هترجع لهم وهتعاقب بقية القرايب اللي لسه عايشين. من عاداتهم، ودي من العادات اللي عندنا برضو، هي التغسيل، وهم فعلا كانوا بيغسلوا حتى الناس اللي ماتت من الإيبولا. مش بس كده، في بلاد منهم كمان عندها ثقافة إن هم بشكل جماعي كده يغسلوا إيديهم من نفس المية اللي مسحوا بيها وش الشخص اللي توفى، وبيسموا ده لاف تاتش او لمسة حب. فمش سهل ابدا ان تيجي ناس من بره ما تعرفش حاجة عن ثقافتهم وتقول لهم يعملوا ايه وما يعملوش ايه في ثقافتهم. فعشان كده التعامل معاهم لازم يبقى من ناس فاهمة الثقافة فعلا وعارفة تتعامل بشكل ثقافيا حساس. وعموما فعلا بدأ يبقى في منصات وتعاون في الابحاث ما بين الجهة الفيرولوجيست، الناس المختصة في الفيروسات، الناس المختصة بشكل صحي وبشكل علمي وبشكل طبي، والانثروبولوجيست. وبدأ يظهر إيبولا Emergency Anthropology Initiative، وكان في مبادرة كمان استخدمت الانترنت بشكل فعال جدا، Ebola Response Anthropology Platform. حاليا احنا لسه في بداية الكورونا، بس كان في منتدى سوماتوسفير كوفيد-19، وده كان مجمع 17 انثروبولوجيست ومؤرخ للتعامل مع الكورونا، بان هم يجمعوا تخصصات مختلفة تشوف تعامل البلاد اللي ظهر فيها الكورونا، ايه تاريخهم مع التعامل مع الفيروسات ومع الوباء ومع العزل، ويقدروا يستخدموا المعلومات دي والبحث ده بشكل يفيد ويسرع من عملية إنقاذ العالم من الفيروس. طيب نرجع لموضوع الثقافة. الصين مثلا وموضوع الكورونا هو بدأ بسبب ثقافة صينية معينة، وهنا عايزة انوه ان انا هنا بحاول افهم ثقافة لكن لا اقلل منها ولا بحاول اكون عنصرية ضدها. في ثقافة في جزء من الصين في اكل الحيوانات البرية. ثقافة مش ان هما بس بيحبوا اكل الحيوانات البرية دي، هي كمان بتدل على الوضع الاجتماعي للشخص اللي بياكلها او بيهديها. طبعا لو شفتوا حلقة الهدايا هتعرفوا الجزء المعنوي بتاع الهدية، لما
بشتري لك كده حيوان بري من السوق واقدمه لك، انا كده بوريك يعني ان انا قلت لك هديه قيمه قوي يعني. وفي هنا برضو مشكله تانية، ثقافه الاسواق اصلا دي برضو من الحاجات اللي بتكون مخليه في ارض خصبه ان الفيروس ينتقل من الحيوانات للبني ادمين. وعلشان دي ثقافه زي مثلا الامثال بتاعت ثقافه الدفن في افريقيا، لازم يكون التعامل حساس جدا معاها لانه بيبقى فيه معضلات اخلاقيه. ولو انتوا شفتوا طبعا حلقه مين فينا بيفهم اكتر هتفهموا المعضله دي بتبقى ازاي فيها ازمه. عشان كده لازم وجود انثروبولوجيست متفهمين المعضلات الاخلاقيه والثقافيه دي عشان يعرفوا يتعاملوا معاها بشكل يكون ثقافيا حساس زي ما قلت قبل كده. حاليا الصين فعلا عملت قوانين للحد من اكل وشراء وبيع الحيوانات البريه. كان في دراسه اتعملت في 2012 عن لو صينيين موافقين ان ده يحصل ولا لا. الدراسه اللي حصلت في 2012 كانت نسبه الناس اللي قالت هم مع انه يبقى في قوانين بتحد من شراء وبيع الحيوانات البريه كانوا 52%. دي زياده 10% بس عن نتيجه كانت 42% في 2004. ففي فعلا تغير بطيء في الثقافه. لكن في دكتور اسمه دكتور بون من جامعه هونج كونج كان بيقول ان في الاخر دي ثقافه، وعشان هي ثقافه صعب جدا انها تتمنع تماما. ممكن القوانين تحد منها، هتكون لسه في ناس حابه تاكل ده. الاهم يكون في قوانين يكون فيها معايير نظافه معينه لتربيه الحيوانات دي ولشرائهم وبيعهم ولاكلهم. في انثروبولوجيست اسمه فريدريك كيك، ده دلوقتي الكتاب بتاعه يعني اشهر من نار على العالم وبقى سولد اوت اتباع كله. في كتابه هو تنبأ عن وباء زي ده لان هو درس بشكل مقرب جدا وبشكل اثنوغرافي هونج كونج وتايوان وسنغافور بعد السارس، الفيروس اللي اتنشر من الصين برضو في 2003. بدأ يدرس ثقافة الثلاث بلاد دول في التحضير لوباء ممكن يجي تاني. ومع انهم الثلاث بلاد دول قريبين جدا من بعض الا ان الثقافة في التحضير ليهم كانت مختلفة تماما. كل بلد فيهم اعتنقت طريقة مختلفة. وكمان تم التغيير جذري بين علاقة البني ادمين بالحيوانات بالذات الدواجن في الثلاث بلاد دول. الوباء ممكن يغير الثقافة، واللطيف ان هو فعلا تنبؤاته والشغل بتاعه كان صحيح لانه دلوقتي مع انه الثلاث بلاد دول لازقين في الصين لكن هم الثلاثه عدد المصابين بالفيروس قليل جدا جدا مقارنه باللي بيحصل باوروبا. وفي حاليا يعني بدا يبقى في مقالات انثروبولوجيه بتحاول تفهم ثقافه البلاد الغربيه في التعامل مع الوباء وازاي هم برضو بيحصل othering للفيروس او ان هم يخلوا الفيروس ده حاجه جايه من الاخر وستصيب الاخر. لكن طبعا اللي حصل ما كانش كده، ودي ثقافه من حكومه ومن شعب ضرت شعبها بشكل مؤلم جدا. لكن على الجانب المشرق بقى ممكن ازمات زي تفشي وباء حوالين العالم تخلق تغيير جذري في الثقافه وفي المجتمع. يعني مثلا ايام العصور الوسطى لما تفشى واتنشر الطاعون وقتل ناس كتيره قوي، ساعتها كان النظام ان في ناس غنيه قوي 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 عندها اراضي وناس فقيره قوي بتشتغل عند الناس دي. وطبعا لما جت طاعون اكتر ناس اتقتلت بسببه كانوا الناس الفقيره، وده خلى الناس اللي عاشت بعد الطاعون يبقى عندها افكار ثوريه. بداوا يشوفوا بشكل ملموس الفرق الاجتماعي ده ازاي ممكن يقتل الفقير. بدات العماله اللي فضلت عايشه طبعا الطلب عليهم كان كبير، بداوا يبقى ليهم عين يطلبوا اجور اعلى. وعلى المستوى الديني بدات برضو في هز ثقه بينهم وبين رجال الكنيسه اللي كانوا محرمين ان الناس تتعالج او ان يكون في طب خارج الكنيسه. الناس دي اللي كانت بتوعد الناس ان هي هتنقذها من المرض كانت بتموت قدامهم من الوباء اساسا. وبدا ده طبعا يخلق اسئله وجوديه عن العدل وعن الدين وعن الحياه. الناس بدات ترجع تتكلم وتقرا في الفلسفه الاغريقيه والرومانيه، وبدا طاعون يكون شعله للعصر التنويري في اوروبا. اخيرا بقى عايزاكم تاخدوا بالكم من نفسكم وتوثقوا حياتكم، تبوا عنها، صوروها. انا مؤمنه جدا ان التاريخ مش المفروض يتكتب في روايه رسميه واحده. مثلا وانا بحضر للحلقه لقيت مذكرات شخص كاتب عن فتره الانفلونزا الاسبانيه اللي قتلت فوق ال50 مليون شخص في 1918. كان بيحكي عن يومياته اللي شبه يوميات كل حد فينا وهو بيشوف الناس بتموت حواليه، بيوصف عزلته. بدل ما التاريخ يبقى كذا ألف ماتوا وكذا ألف أصيبوا، لا، في قصص على المستوى الإنساني حصلت وتأثرت، ونظرة للحياة ممكن تكون اختلفت بشكل جذري. وطبعا خدوا بالكم من نفسكم.